لا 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 ولا صدق جدك. انزل انزل معه انزل معه انزل معه انزل معه. وده انت تنزل انا صاحب الفقرة. ها انا راح اضبطكم انا اضبطكم روح بس. باح الشمري فوق الخرسان. والله مع فقرة فوق الخرسان مع ضاحي الشمري عبد الله الشريف. ضاحي سم وش ريليتي كيك؟ ريليتي حقك وش هو؟ ريليتي ضاحي تعال هنا بدون تدخل بدون تعالينا. تدخل تقدمت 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 انا بال حياك الله يرضى. ما سمح لك تغير مكان. عيد الفقرة عيد الفقرة بداية. ما أدري. ما سمعنا فقرتك. والآن مع فقرة فوق الخرسان. ضاحي الشمري عبد الله الشريهيب مرحبا بكم. أهلا وسهلا. كيف حالك يا ضاحي؟ بخير الله يسلمك. لا تبتسم. وش ريالتك وش ريالتي حقك في البرنامج؟ شعر وتقديم وتمثيل. سمعني. سمعك شعر. عجل أغنية. هذا تبي أغنية وش طالع؟ وش يدلك؟ لا تشارك أبوي نطلب اسمك. أخي اللقافة ما تصل. قصيدة. خلنا أبشر. وش تبي غزل مدح رثاء؟ لا لا بدون غزل بدون غزل. نصيحة يعني. أنا فقراتي حماسية ما أبغى غزل. أسلم. امدح ترج بس. لك الحق. هذه جديدة. أسلم. البارح الصبح اليوم كتبتها قبل. أسلم. قلت إنسان لكن ما هو بأي إنسان. الله. بدون شارك عبد الله حر يجمل في نهار الهدادي. نعم لو ان وقفاتها تحطها بميزان لو ان وقفاتها تحطها بميزان تخرف جميع الارصدة في البلاد. يا سلام انا اشهد انها محزم من صدق مليان يبين لا عسكر علينا السوادي. يا سلام اي والله اني فاقد ان صوت غسان أنا فقدت فقد ما هو بعاد. ومسي من هذا المنبر على الأستاذ غسان الشهراني أبو إسماعيل الله يسر أمره. الله يسر أمره أستاذ. أفضل قصيدة وأقرب قصيدة لقلبك. خاطري ما هو بطايب من حبيب صد عني. الله هل صد عني والله اني ما قدرت اصد عنه اصد عنه حاليا اللي مرهق وتعبان من زودة تفني والشقنه ميزته بالبعد والهجران فنه وايش اسوي دام قلبه ما يروف ولا يحني وان تركته نص ساعة صار قلبي فيه حنه ضايق من صغر سني والبلا في صغر سني من وليف مد دونه واشهد ان الموت دون. سنه اتعبر وتنهد سني المجنون سد لا تشارك قلبي فيه حرق وفيه نار وفيه كن. يا سلام يا سلام سلام. الان مع عبد الله الشلهيب. حياك الله. ايش موهبتك انت؟ كل شيء. ها؟ كل شيء. ايش اعطني حاجه واحده؟ امثل الحمد لله. يلا قوم مثل لي مشهد. مو وقته. ها؟ اقدم حفظ شعر، احب سلام. الشعر. يعني قصيده اللي احبها وبعدها بقول لك اقرب قصيده لي. لا تقطع الفقرة ولا لا بالله لا تقطع المشهد. اسمع تو بقول لك اقرب قصيدة اقرب قصيدة حقت غوالي بس ما في ما نحفظها. خلاص تفضل ما نبغاك. اسمع افضل قصيدة احبها حقت غوالي بس بعطيك واحدة بداية دامني ما نحافظ يقول ما زلت اقول النص دف ما تجيب. دقيقة خلو تكفى خلو طالب خلو طالب يقول والله من كبر راسك سيارة خلف سيارة مشعل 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 والله ما نسوي شيء يا خاص ما زلت أقول النص صدف ما تجيبك ما جابتك وانتي بلا زوج وعيال ما يقوى على رد القدر في نصيبك لكن حرام من الجفا بيننا طار كنتي قريبة من حنايا حبيبك ولا زال حبك لكن البعد قتال أذكر صباح الخير وأذكر مغيبة وأذكر دير بالك وصايا على الحال وأذكر تدفى والملامة وطيبك وأذكر قبل عامين بالعنق سلسال يا كثر
يا كثر ما اذكر بسمتك وهذيبك، كم توجع الذكر وكم يوجع البعض، لكن بقايا من ملامح حبيبك يا ليت ما سميتي وليدك بلا. لا والقصيده اللي اقرب لي راشد فهد امسي عليه بالخير، يقول ليها اتمنى وش يفيد التمني، وليها تكلم لك والملامح حكت لك هقيتك اقوى، ليها اتمنى وش يفيد التمني، وليها تكلم لك والملامح حكت لك هقيت بك اقوى، وخيبت ظني حتى دموعي من غيابك شكت لك، العيب العيب ما هو منك العيب مني، تذكر عيوني يوم جيت ضحكت لك، الحين شوف يوم صديت نفس ما ضحكت لك بكيت. هذه قرب قصيده بس اللي احبه حيل حق القوالي. حبيت واجد لا بس انا ماني حافظ ولا قوالي، خلي يقول بسانه تكفى، خلي يقول بسانه. لا والله ما يقول حافظ. طالبك تكفى تم قالي يلا ما اقول تريني بسانه يا مشعل اسلم. هذا القصيده مشعل اسلم عجل علينا يلا مشعل. يقول غاليين راحه وفي صدى زحمه سنين، وغاليين عاشوا في عيون الجمالي، ليت الغياب اللي اخذ شوف غالين ينظر بعين الجوق وينظر بحالي، غالين تذكرهم بدا العين عيني ولي ذكرت اسماءهم طاب فالي، وغالين عاشوا مثل خنجر سكين سكين والمشكلة للحين عندي غوالي، ياما ذرفت الدمع عين وراء عين انغر في غالين يطيح غالي ويطيب غالي. سلام هذه هذا يطيب صح. نشكر لك استضافتك ضيف الشرف. كنت تقدر تمشي حيث تمشي تقدر تفضل ما المتفضل وبجز غصب عليك. ما ابغى اسوي مشادات كلاميه الان بقلب الطاوله على عقب خلنا نتكلم تفضل استاذ الان مع فقره تحت الفرشه.